الخاذلون الآن هم الحكام والجيوش، فحكام المسلمين جميعا خذلوا أهل غزة، ولا يستثنى من ذلك إلا لو قدر أنه استثني أحد فيستثنى واحد أو اثنان فقط، أما الجميع فقد تواطؤوا على خذلان أهل غزة، لأنه كان بالإمكان أن يوقفوا هذه الحرب من أول يوم، ولذلك كل قطرة دم قطرت في غزة فهي في أعناق حكام المسلمين جميعا، سيحاسبون عليها بين يدي الله ويوقفون عليها، وهم ضامنون لكل ما يقع من الإتلاف والإفساد والتتبير والتهديم والتهجير، كل هذا في أعناقهم جميعا وهم مسؤولون عنه. فمن المعلوم أنه لو تكلم واحد منهم كلمة جادة لكان ذلك سببا لإيقاف الحرب، كما جربنا من قبل مع الشهيد محمد مرسي رحمة الله عليه عندما قال لن نترك غزة وحدها، وأرسل رئيس وزرائه والوفد المرافق له فتوقفت الحرب. فضيلة الشيخ، تحدثت قبل قليل عن الحديث لا يضرهم من خذلهم. من هم الذين خذلوا أهل فلسطين وأهل بيت المقدس؟ هل نكون نحن؟ الخاذلون الآن هم الحكام والجيوش، فحكام المسلمين جميعا خذلوا أهل غزة، ولا يستثنى من ذلك إلا لو قدر أنه استثني أحد فيستثنى واحد أو اثنان فقط، أما الجميع فقد تواطؤوا على خذلان أهل غزة، لأنه كان بالإمكان أن يوقفوا هذه الحرب من أول يوم، ولذلك كل قطرة دم قطرت في غزة فهي في أعناق حكام المسلمين جميعا، سيحاسبون عليها بين يدي الله ويوقفون عليها، وهم ضامنون لكل ما يقع من الإتلاف والإفساد والتتبير والتهديم والتهجير، كل هذا في أعناقهم جميعا وهم مسؤولون عنه. فمن المعلوم أنه لو تكلم واحد منهم كلمة جادة لكان ذلك سببا لإيقاف الحرب، كما جربنا من قبل مع الشهيد محمد مرسي رحمة الله عليه عندما قال لن نترك غزة وحدها. لن يكون لهم أبدا سلطان على أهل غزة، لن نترك غزة وحدها، لن نترك غزة وحدها. أقول لهؤلاء باسم الشعب المصري كله، أقول لهم إن مصر اليوم مختلفة تماما عن مصر الأمس، إن العرب اليوم مختلفون تماما عن العرب الأمس، إن المسلمين اليوم إن المسلمين اليوم ليسوا أبدا كما كانوا منذ سنوات، وإنما نحن جميعا مصر شعبها الكبير وإمكانياتها الضخمة ورجالها الأفزاز ونساؤها القادرات على العطاء، مصر والعرب والمسلمين، أقول وبكل ثقة في هؤلاء جميعا، لن يتركوا غزة وحدها. وأرسل رئيس وزرائه والوفد المرافق له فتوقفت الحرب. فلو أن أي واحد منهم قال ذلك الآن، سواء كان رئيس تركيا أو كان ملك الأردن أو ملك السعودية أو رئيس مصر أو أي رئيس أو قائد من هؤلاء القادة، وظهر الجد في قوله، فستكون مثل ما كان من قبل وتتوقف الحرب. فلذلك هم الذين خذلوا. وكذلك الجيوش، كثير من الناس يظن أن هذه الجيوش معذورة لأنها تتلقى الأوامر، وأنها بمجرد تلقي الأوامر سقطت مسؤوليتها، وهذا غير صحيح. فالجيوش لا تبعث يوم القيامة تحت قيادة قائدها ولا أميرها ولا ملكها ولا رئيسها، بل كل فرد سيأتي وحده يحاسب بين يدي الله، كما قال الله تعالى وكلهم آتيه يوم القيامة فردا، وكما قال تعالى يوم تأتي كل نفس تجادل عن نفسها وتوفى كل نفس ما عملت وهم لا يظلمون. فكل فرد منهم سيأتي بين يدي الله يدافع عن نفسه وحده ويجادل عن نفسه ويخاصم عن نفسه،
ولا ينفعهم الذين يخاصمون عنهم اليوم ويلتمسون لهم الأعذار، فإن الله قال: ها أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا. فالذين يجادلون عنهم الآن ويظنون أن هؤلاء معذورون، ومع الأسف هذه النظرة سائدة في كثير من الشعوب. فمثلا في الأردن الناس يريدون قطع الخضروات والبقول والفواكه عن الكيان الصهيوني، فيتعرض المواطنون لمنع ذلك، تأتي الشرطة والجيش ويفرقونهم، والمواطنون يعذرونهم يقولون: هؤلاء ما لهم حول ولا قوة إنما هم مأمورون. كيف ما لهم حول ولا قوة؟ هم مباشرون، والمباشرة تقطع حكم التسبب، وهم مسؤولون عن ذلك شرعا، وهم مشاركون في الحرب لأنهم بإيصالهم لهذه المواد وتأمينهم للطريق. الطريق تبدأ من الهند وتمر بالدول العربية حتى تصل إلى فلسطين. فكل من شارك في هذا الإمداد أو تأمين الطريق أو عدم قطع هذا الإمداد عن الصهاينة هو مشارك في الحرب. لن يكون لهم أبدا سلطان على أهل غزة. لن نترك غزة وحدها، لن نترك غزة وحدها.